بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم. اليوم غنخدمو هاد ليكزيرسيس هذا ديال الميكانيك دو بوا ماتيريال اللي غنخدمو فيه تقريبا شابتر 1 كاملة غنفهموها مزيان. هاد التمرين هذا كيقول لنا بلي on considère deux vecteurs dont base B عنده I J K اللي هو أورثونورمي ديريكت. كيف ما قلنا أورثو هو أورثوغونال، يعني I متعامدة مع J متعامدة مع K. نورمي يعني لا نورم ديال I كتساوي لا نورم تاع J كتساوي لا نورم تاع K كتساوي صفر. وديريكت كيف ما قلنا ديكلاتير بوشون ولا كنكتبو بحال هكا، عندنا إي جي كا على شكل دائرة. كنمشيو هاد لوسونس بحال هكا، إي فيكتوريال جي عطينا كا و كا فيكتوريال إي عطينا جي. إلا مشينا في لوسونس أوبوزي يعني العكس، إلا مشينا إي فيكتوريال جي عطينا موا إي فيكتوريال كا عطينا موا جي. نكملو هاد لي فيكتور هادو عطاهم لينا هما في ان و في دو. في ان هي 3 إي بلس 4 جي موان 5K و في دو هي موان إي بلس 2J بلس 6K. طلبو منا لي كالكول ديال أول حاجة لوغ موديل، غنحسبو الموديل ديالهم. كيف ما نعرفو باغ ديفينيسيون ناخدو واحد فيكتور مثلا في موديل ديال في اللي هو لا نورم هو الغاسين. ناخدو هاد في هادي عندها كومبوزون إكس إيكغيك زد في لاباس إي جي كا. قلنا لا نورم هو لا غاسين ديال إكس أو كاري بلس إيكغيك أو كاري بلس زد أو كاري دائما تيكون سوبيريور أ زيرو. النورم عفوا نرمزو ليه بحال هكا، وكنا نكتبوه بحال هكا في بلا ديك لا فليش ديال الفيكتور. نفترضو مثلا هادي هي الفيكتور ديالنا في اللي اختارينا حنايا. لا نورم ديال هاد في هادي راه هو هاد المسافة هادي من هنا حتى لهنا، لا ديستونس هادي قلنا دائما تيكون بوزيتيف. شو نجاوبو على الأسئلة ديالنا؟ عندنا أ قال لنا حسبو الموديل ديال كل وحدة فيهم. عندنا في ان موديل ديال في ان يمكن نكتبوه على هاد الشكل هكا، في ان اللي كيساوي هو لا غاسين ديال 3 أو كاري بلس 4 أو كاري بلس موان 5 أو كاري اللي كتساوي، إلا حسبنا هادي تقريبا غنلقاو هي غاسين 50 يعني جذر مربع 50 اللي كتساوي أيضا عندنا في ان كتساوي أيضا هادي هي 25 في جوج، والغاسين ديال 25 اللي هي 5 عطينا هي 5 غاسين 2. هذا هو السؤال الأول أولا البارتي الأولى من السؤال الأول. البارتي الثانية نحسبو موديل ديال في دو. كنا نكتبو على هاد الشكل هكا في دو اللي كيساوي هو الغاسين ديال هاد لي كومبوزون أو كاري. هنا عندنا موان زان يعني موان زان تو أو كاري بلس عندنا دو أو كاري بلس 6 أو كاري. إلا حسبنا تقريبا غنلقاو تقريبا كتساوي هي غاسين ديال 41. شوفو دابا بي اش نطلبو منا. كيستيون بي قالوا لنا كالكولي لو برودوي سكالير اي لو اونغل، يعني نحسبو البرودوي سكالير ديال اي سكالير في هو الاول. عندنا عفوا في ان سكالير في دو ماشي اي معناش اي سكالير كنرمزو ليه بهذا الرمز هذا في دو اللي كيساوي ايضا هو في دو سكالير في ان، يعني سواء كتبناهم بهذا الترتيب هكا ولا قلبنا الترتيب ما تكونش سين موحد. عندنا هنا في الداخل كاين كوسينيس. نكملو واللي كيساوي هو هادشي اللي سويفون اي فهادشي اللي سويفون اي اللي سويفون جي فوا اللي سويفون جي واللي سويفون كا فوا اللي سويفون كا. عطينا هي 3 ناقص 1 هاهي 3 فوا موان زان بلس هنا عندنا 4 فوا 2 عندنا 4 فوا 2 بلس سويفون كا شنو بقى عندنا؟ بقى عندنا موان 5 فوا 6 ناقص 5 في 6. غنحسبو هادي غتخرج لنا تقريبا كتساوي هي موان 25 ناقص 25. هذا هو برودوي سكالير ديالنا. يعني كيف ما كتشوفو راه ساهل ماشي شي حاجة صعيبة. هذا هو البارتي الأولى ديال الكيسيون بي. نشوفو دابا البارتي الثانية قال لنا لو اونغل، يعني نحسبو لونغل ديال اللي كاينة ما بين الزاوية عفوا اللي كاينة ما بين في ان و في دو.
عندنا هذه هي في 1 وهذه هي في 2، وهذه هي لونغ اللي كاينه بيناتهم. هذه هي لونغ اللي بين في 1 و في 2 سموها تيتا. حنا بغينا هاد التيتا هادي. كنعرفو بلي في 1 سكالير في 2 باغ ديفينيسيون شحال كتساوي؟ هي لا نورم ديال في 1 فوا لا نورم ديال في 2 فوا كوسينيس ديال الزاوية ما بين في 1 و في 2 نسموها تيتا، ولا نكتبوها بحال هكا، نكتبوها في 1 في 2 نديرو لا فليش بحال هكا باش نبينا بلي راها اونغل، راها زاوية. يعني حنا إلا بغينا هاد الزاوية هادي خاصنا نجيبو هاد الطرف لهاد الجهة هادي، غتولي عندنا كوسينيس ديال في 1 يعني لونغل اللي كاينة اونتخ في 1 و في 2 كتساوي هي البرودوي سكالير ديال لي دو فيكتور في 1 سكالير في 2 منساوش لي فيكتور بحال هكا ديفيزي باغ لي نورم اللي هو في 1 فوا في 2. كنا نكتبوهم بحال هكا اولا غنكتبوهم بحال هكا ونديرو لي فيكتور هنايا. كذلك الا بغيت اللي كتساوي كنا نحسبوها ديريكت. عندنا في 1 سكالير في 2 حسبناها دابا هي موان 25 شويه عليكم تفهموا هادشي هذا، حاولوا تكتبوا التمرين وتعاودوا تخدموه. ديفيزي باغ عندنا في 1 يعني لا نورم ديال في 1 حسبناها اللي هي 5 غاسين 2 فوا لا نورم ديال في 2 اللي هي غاسين 41. غنحسبوها بكالكيلاتريس تقريبا غنلقاوها كتساوي هي ناقص 0.56. حنا دابا لقينا كوسينيس ديال هاد الزاوية هادي، حنا بغينا هاد الزاوية هادي. يعني إلا بغينا نحيدو كوسينيس اشنو كنديرو يا اما اخ كوسينيس يعني كوسينيس موان زان. كنعرفو بلي كوسينيس موان زان ولا يمكننا نسموه اخ كوسينيس. غنكتبو انا كوسينيس موان زان حيت طويلة شوية في الكتابة. يعني هو كوسينيس موان زان ديال الكوسينيس ديال الزاوية كاينة ما بين في 1 و في 2 بحال هكا كتساوي هي كوسينيس موان زان اللي هي اخ كوسينيس ديال موان 0.55. يعني كوسينيس موان زان هي الدالة العكسية ديال كوسينيس، يعني نمشي كوسينيس موان زان مع كوسينيس تبقى لينا الزاوية ما بين في 1 و في 2 يعني لونغل اونتخ في 1 و في 2 كتساوي هي كوسينيس موان زان ديال ناقص 0.55. يعني إلا حسبناها في الكالكيلاتور تلقاو تقريبا كتساوي هي 123.5 دوغري. دابا غادي نمشيو كيستيون سي، نشوفو شنو طلبو منا. قالولنا calculer la composition de leur vecteur unitaire يعني نحسبو الفيكتور unitaire. حنا كنعرفو باغ ديفينيسيون بلي اي فيكتور كيف ما كانت نسموها مثلا هادي في عندها واحد الفيكتور unitaire بتي في، بحيث هاد الفيكتور unitaire كيف ما قلنا كتساوي هي الفيكتور في على لا نورم ديال في. يعني حنا إلا بغينا الفيكتور unitaire في 1 يعني نسموها بتي في 1 كتساوي هي فيكتور في 1 ديفيزي باغ لا نورم ديال في 1 اللي كتساوي عندنا لا نورم تاع في 1 هو شحال؟ نكتبو هنا واحد على لا نورم تاع في 1 كنا حسبناه هو 5 غاسين 2 اللي هو 5 غاسين 2 فوا في 1. في 1 عطاوها لينا اللي هي هادي 3 اي بلس 4 جي موان 5 كا هي 3 اي بلس 4 جي موان 5 كا. هادي هي الفيكتور انيتير. يمكننا ندخلو هادو للداخل نديرو هنا على نقسمو على 5 غاسين 2 هادي حتى هي 5 جذر جوج حتى هادي 5 جذر جوج، ولا نخلوها بحال هكا بحال هاد ليكريتير هادي. دابا نشوفو الثانية فيكتور انيتير في 2 كذلك حتى هي بحالها هي فيكتور في 2 ديفيزي باغ لا نورم ديال في 2 اللي كتساوي هي واحد على لا نورم ديال في 2 اللي هو حسبناه لقينا هو غاسين 41 41 فوا في 2. في 2 عطاوها لينا في المعطيات اللي هي موان اي بلس 2 جي بلس 6
ك. هنا هادو هما لي فيكتور ديالنا. غنشوفو دابا اخر كيستيون اللي هو دي. قالولنا لوغ برودوي فيكتوريال يعني في ان فيكتوريال في دو، وقالنا كذلك كي سينيفي لوغ موديل يعني اشنو كيرمز لينا الموديل ديال هاد البرودوي فيكتوريال. حسبو هو الاول برودوي فيكتوريال خصنا دي، عندنا في ان فيكتوريال في دو كتساوي، قلنا غادي نكتبو الكومبوزون ديال في ان اللي هما 3 4 موان 5 فيكتوريال في دو، يعني مابغاش نكتبوهم بالترتيب، منكتبوهمش نقولو بحاجة حيت قلبنا هادو غتكون واحد سين موان هنايا، يعني غادي يكون هنايا عندنا موان زان، عندنا في جي عندنا دو، وفي كا عندنا 6. هنايا عندنا اي جي كا اللي كتساوي شي حاجة فوا اي ناقص شي حاجة فوا جي زائد شي حاجة فوالا شي حاجة فوا كا. قلنا غنمشيو بحال هكا، غنضربو على السطر هذا وغنديرو هادي في هادي ناقص هادي في هادي، يعني 4 في 6 ناقص هاهي 4 في 6 شوية ناقص 5 شحال في 2. هادو سويفون اي. اما سويفون جي غنضربو على السطر هذا وغنديرو واحد ناقص هنا، غنديرو زائد ناقص زائد، يعني غادي نمشيو نضربو على هاد السطر قلنا وغنمشيو هذا في هذا ناقص هذا في هذا، يعني 3 في 6 ناقص 5 في ناقص 1. ولا غنديرو بليس هنايا، كنا غادي نمشيو بهنايا بحال هكا غنرجعو بالعكس نمشيو هكا، يعني ناقص 1 في ناقص 5 اللي هي 5 ناقص، غنمشيو 6 في 3 ناقص 6 في 3. وكذلك كا غادي نضربو على السطر هذا، وغادي نمشيو بحال هكا هذا في هذا ناقص هذا في هذا، عندنا 3 في 2 اللي هي 6 ناقص 4 ناقص 1 هي ناقص 4 هي ناقص 4. فاش غادي نحسبوها تقريبا غادي نلقاوها كتساوي هي 34 سويفون اي، هنا عندنا ناقص 13 سويفون جي زائد 10 سويفون كا. دابا ندوزو للبارتي الثانية ديال هاد الكيستيون هادي، اللي قالو لنا فيه هو هذا كي سينيفي لوغ موديل، يعني شنو كيعني هاد الموديل. كيف ما شفنا موديل ديال في ان فيكتوريال في دو فراه كيساوي هو ديك لا سيرفاس اللي كاين ما بين في ان و في دو. عندنا هذا هو في ان وهذا هو في دو، يعني الا بغينا حنا هاد البلون هذا كريي باغ في ان في دو غنرسمو واحد فيكتور هنايا. هاد في ان اللي غنديرو لها ازاحة بحال غنديرو لها ازاحة يعني تكون توازية مع هادي، يعني تكون بحال هكا، الأخرى حتى هي بحال ندير لها ازاحة تكون توازية بحال هكا، يعني هي هادي. يعني الموديل ديال في ان فيكتوريال في دو هو هاد لا سيرفاس هادي، بحال حسبنا هاد لا سيرفاس هادي. بهنا تنكونو سالينا هاد ليكزارسيس هذا ديال ميكانيك دو بوا ماتيريال. نتمنى انكم تكونوا فهمتوه مزيان، حاولوا تخدموه بوحدكم، وكيف ما العادة ما تنساوش بصالح الدعاء ديالكم، بارطاجيوه مع صحابكم اللي تعم الفائدة، وشكرا.